السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غنشارك معكم واحد المحل الصراحة في سيدي علال البحراوي، جا في الدوقه قدام الطبيب ديال الدواء. صراحة زوين، فيه داكشي ديال الديكورات، غادي يعجبكم الا دخلتوا عنده. هذه هي الدخلة ديال الباب، فيه شي حاجة اللي هي top الصراحة وكتشوفوها في المحلات يعني الكبرى، راه كاينه في سيدي علال البحراوي. اللي بغى يمشي عنده يعني كاين ثمن مناسب والثمن اللي زعما كل واحد تياخذ على قد الجهد ديالو. فاول مرة كنكتشف هذا المحل هذا، قالت لي واحد الصديقة ديالي في هذا المنبر تنشكرها بزاف، شرات عنده واحد القريعات شفتهم عندها ونعتات لي، مشيت عنده اليوم. عنده داكشي بصراحة يعني التصوير ما عطاش حقه، راه دخلتو عنده المحل راه تسطو بصراحة، داكشي عنده زوين، داير المواعن وداير هاد الغرس هذا وداير كلشي عنده زوين. نتوما غتشوفوا المحل ديالو كيفاش داير، وعنده حتى المويعنات على ذكر، عنده المويعنات وعنده les tasses القهوة وعنده كلشي اللي بغيتو كاين عنده. واخا التصوير راه ما عطاش حقه بصراحة كما شفت انا مباشرة، داكشي عنده زوين بصراحة، فن غزال. وهادشي بصراحة احسن من الغرس ديال التراب، وهذا كيوسخ لك الدنيا. الا بغيتو تغسلوا هادو كيتغسلوا وكلشي وكيعطيو منظر اللي هو زوين. شي حوايج في الحياة خايبين، ولكن من بعد كنلقاو فيهم الخير والعكس عاوتاني. هذا علاش الواحد خصو عمرو ما وكيخدم les pots بالبديع، باش عجبني انا كيخدم les pots بالبديع، يعني ما كيخدمش شي حاجة اللي هي مغشوشه زعما ولا هذا، كيخدم داكشي زوين. القرعات اللي قلت لكم زوينين بزاف. المحل عنده بصراحة تبارك الله ما شاء الله غزال. ملي غادي تمشيو غادي تشوفوه وغادي يعجبكم. الناس طبعا اللي ساكنين في الكاموني في سيدي علال البحراوي راه يمشيو عند هذا السيد هذا، راه العجب ديال هادشي ديال الديكورات. انا واخا طلعت للرباط بصراحة ما شفتش بحال هذا السيد اللي عنده داكشي كيصايبو باليد ديالو، يعني ديواقي كيقاد داكشي زوين، كيصايب عنده l'atelier ديالو الفوق فين كيصايب هادشي. وبالنسبة للبالكونات، بالنسبة لقدام الباب، يعني كاع الديكورات كما بغيتو حبات لكم النفس ديالكم كاينين بصراحة. داكشي عنده غزال وعجبني، عجبني بزاف. هاد البويلات هادو 500 ريال، 25، عجبوني. تعلقوا في هكا حدا شي فيترينا ولا وسط الدار ولا في شي coin ولا. شوفوني انا فين عيني خارجه مع هداك الشيء ديال كنحماق انا على هادشي بصراحة، كنحماق عليه. شي عنده زوين بصراحة، عجبني بزاف. وهاد البويلات اللي حمقوني ب500 ريال، 25 درهم. عنده البلاطويات، عنده المويعنات، عنده قالك مازال ان شاء الله غادي يكبر المشروع ديالو، الله يجعل ربي يسهل عليه. واي واحد تيبغى شي حاجة تحقق ليه الله يجعل ربي يسهل عليه. المويعنات عنده مويعنات، عنده كلشي. هانتوما عندهم هادو دار فيهم اللبان، دار فيهم الماء في الطبلة، دار فيهم كلشي. هانتوما هادو فوق الطبلة، كيتحطوا فوق الطبلة ولا في الكوزينة ولا يعني الديكورات فين ما حطيتهم راه يجيو زوينين صراحة، كيجيو زوينين. يعني الغرس اشكال وانواع، وعلاش ما حليتي فمك. والمحل ديالو مقادو تبارك الله. شوفوا المويعنات ها هما، مازال قالك غيزيد ال gazon ديال البالكونات، دوك les gazons بحال موكيطات هما gazon، غادي يديرهم حتى هو، قالك غيزيدهم. زوينين بزاف الصراحة. وعنده حتى l'atelier ديالو الفوق فين كيخدم، حتى هو داير فيه هاد الغرس هذا وداير فيه كلشي. المهم انا اللي خديت من عنده رانا غادي نشاركو معكم، وغادي نقول لكم حتى فين حطيتو وشنو غادي ندير به، واي حاجة غادي ناخذها من عنده راني غنشاركها معكم فين حطيتها. وهاد البويلات اللي حمقوني انا اول مرة كنشوفهم هكا ديكورات زوينين، خديت هادو من عنده كيتعلقوا في les balcons. هادو ها هما كيتعلقوا، خديت من عنده جوج، خديت هاد جوج بويلات هادو. المهم ملي غادي نصايبهم حتى انا في البالكون ديالي راه غادي نوريكم كيفاش دايرين. والمويعنات عنده هاد المويعنات هادو كما كتشوفوا، مازال قالك غيزيد مويعنات زوينين وغيزيد، يعني بصراحة عنده داكشي زوين عجبني. عنده الفوق ديالو تا هو بصراحة زوين، دار فيه هاد المحيبقات في الدروج. هادشي بصراحة كيزيد منظر وكيزيد جمالية في الدار. هنا الفوق ديالو دير هاد المحاوق حتى هما في الدروج، وتبارك الله ما شاء الله الفوق حتى هو تيحمق، ودير فيه داك الفراخ كتسمع داك مع داك الربيع وداك يعني داك المناظر والفراخ، والله الا لا روعه، ما تسخاش كاع تخرج من عنده ما شاء الله من المحل ديالو، وداكشي زوين بصراحة. ودير l'atelier فين كيخدم، هنا فين كيخدم، يعني ماشي تيشري تيخدم، هو تيخدم على الذوق ديالو وتيحط البيع. هو المحل تبارك الله مديكوريه مزيان، مصايب الديكورات فيه فن، يعني يعجبكم المحل بلا ما تشريو منه، بلا ما هذاك الديكور اللي داير المحل ديالو، دايرو داكشي زوين بصراحة. هادو اللي خديت، هادو اللي معلقين، خديت جوج من عنده.